غرفة مستعملة، ست ابواب داخل خارج صاج، مجرات اثنين بالنص. هاي الدنك مالتها كله زان مصري، بابها داخل وخارج صاج، وجهين صاج، قبلمه لف الابواب كله جاوي. هاي قبلمه داير ما داير الباب كله جاوي، قبلمه جاوي. غرفة كلش نظيفة وثقيلة. هاي الزاوية مالتها مجر بيها من جوه، نظافتها 100%. هذا الكنتور مالتها، هاي الركنية مالتها. هذا ميز بلازمة، ميز تواليت، بابو مجر، بابو مجر، مايه مالته. هاي كل الغرفة تصير قبل ما جاوي الابواب مالتها كلها قبل ما جاوي لف. هاي الابواب، هاي النظافة مالتها، بابو مجر، بابو مجر. هذا الميز تواليت، هذا الكوميديات همين بابو مجر. هاي السطحيات، راس عالي راس ناصي. هذا التاج مالتها مطعم بصاج ومرايه بالوسط. هذا الكوميدي الثاني، اربع كوميديات فيها. هاي نظافتها، هذا التاج مالتها. غرفة كلش حلوة ونظيفة، نظافتها 100%. صاج، الدنك مالتها كله زان مصري، قبل ما لف الابواب جاوي.